أعزائي المتابعين، لا تنسوا اللايك والشير والاشتراك في القناة ورن الجرس ليصلكم كل جديد. والآن نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا بكم في قناة روائع وإبداع دهبكة. النهاردة يا جماعة معانا كاتل زي ما احنا شايفين كده. صحابه بيقولوا لي ده مرة يشتغل ومرة ما بيشتغلش، شكينا في المفتاح ده فعملنا عليه قفلة، وبرضو نفس الحكاية هي زي ما احنا شايفين كده يا جماعة، عملوا قفلة على المفتاح ده، يعني لغوا المفتاح خلوه يشتغل دايركت على طول زي ما شايفين السيريال شغال اهو، ورغم كده الزرار لا بيفتح ولا بيقفل، فعملنا يعني عملنا قفلة عليه فلغيناه، ورغم كده برضو واحنا بنعمل عليه الحاجة نلاقيه ايه قطع وما يسخنش المية. هنفتح كده يا جماعة من جوه ونشوف في ايه. طبعا ده ليه ثلاث مسامير اهم، والراس بتاعتهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده، اللي هيمشي معاهم المفك اللي هو ايه العادة دوت، هو ده اللي ممكن يفتح اهو يا جماعة كده اهو. افكهم بقى كده يا جماعة واحد ورا واحد ونشوف ايه اللي جوه اهو يا جماعة كده اهو، افتحه وارجع لكم. فتحناه اهو يا جماعة زي ما احنا شايفين اهو. اول حاجة يا جماعة زي ما احنا شايفين الزرار ده، الزرار بصوا يا جماعة عاملين له ايه لحمون بقى مع بعض، يعني هنا في فردتين اهم، ادي فردة اهي وادي فردة اهي، المفروض كل واحدة من دولك تطلع واحدة هنا واحدة هنا. طبعا هما قالوا ايه يمكن هو ده السبب فلغوه، وطبعا هنفكه كده ونختبره ونشوفه. طريقة الفكة يا جماعة كده، اولا ناخد العلبة بتاعته اهو، ونجيب نقيسه الاول ليكون بايظ فعلا، ونجيب افوميتر اهو يا جماعة، جبنا افوميتر على وضع البزر زي ما احنا شايفين كده اهو، يعني يدينا صفارة اهو، ونختبر كده الاطراف دي. طبعا ده مفتاح اهو يا جماعة، ده يا جماعة باين عليه مكسور كمان اهو اهو كده، من كده في وضع التشغيل اما حطينا الدراع ده كده اهو يا جماعة برضو مش شغال، يبقى ده كده يا جماعة اصلا بايظ، نغيره ونشوف بعد كده العطل التاني. طبعا انا عندي هنا جايب مفتاح اهو، او عندي مجموعة مفاتيح اهي، طريقة اختباره بنفس الطريقة يا جماعة اهو، ده الجديد اهو، هنشوف كده اشتغل ولا لا برضو، ونجيب له قدام اليد دي بتاعت التشغيل اشتغل اهو يا جماعة، هنرجع تاني كده اهو كده فصل، يبقى كده المفتاح ده جديد وهنشغله ونركبه مطرح ده. طبعا ده يا جماعة بيدخل هنا بالضغط اهو كده اهو كده، ونطلعه كده هوك اهو، ده بيدخل بالضغط بيروح راكب في مكانه اهو كده اهو، بعد كده هنركبه هنا كده اهو. بعد كده يا جماعة هنشيل بقى الترامل دي اهي، ونركبها في المفتاح الجديد كده يا جماعة اهو، اهو يا جماعة ادي طرف وادي الطرف التاني، اشوف حاجة اركبها بيها عشان هما شكلهم كده مطبقين كمان الايه الترميلة دي. خلاص يا جماعة كده ركبناه هو، هنجرب كده ونحطه في القاعدة كده على سبيل التجربة اهو، ونجرب ونشوف ايه اللي هيحصل. بسم الله اهو يا جماعة كده اشتغل اهو يا جماعة كده، بس بقى فيه العطل التاني اللي هو اهم، ان هو بيقطع اثناء التشغيل وما نلاقيش المية سخنة. هنشوف كده ونكمل بقى ونشوف القاعدة دي كده اهو، نبص في القاعدة كده، طبعا قاعدة فيها بص يا جماعة انا لاحظت حاجة، شايفين زي ما احنا شايفين كده دي سايحة يا جماعة، الحتة دي كده سايحة، نقطة توصيل الكهرباء او اخد الكهرباء من اطراف الكهرباء ده، هي اللي هي ده هي كده يا جماعة، دي زي ما احنا شايفين ده طرف ارضي وادي طرف الكهرباء اهو، وهو ونجيب الافوميتر كده ونقيس ونشوف.
زي ما احنا شايفين كده يا جماعة، هنقيس بقى الأفوميتر اهو، وعلى وضع البزر اهو، ونشوف الخارجين اهم، ده خارج وده خارج، خارجين من الطر 220 اللي هم داخلين من القعدة دي. طبعا ده الارضي اهو، ده ارضي المفروض يتوصل بالايه، بالجسم ده، وساعات ما بيتوصلش على حسب نوع الايه، نوع الجهاز. طب نشوف كده يا جماعه، الطرف ده كده مع الطرف ده اهو كده واصل مع السلكه دي. طب دي كده كويسه، طب دي يبقى الوسطانيه اهي، بصوا يا جماعه دي اهو كده مش شغاله. شفت يا جماعه دي اللي بتفصل، دي يا جماعه اللي ايه، دي اللي بتفصل اهي، دي يبقى دي اللي فاصله يا جماعه اهي، دي اللي ساعات توصل وساعات تفصل زي ما احنا شايفين كده اهو. الثانيه دي اهي، والطرف ده طرف يعني المفروض يتوصل بالجسم ده كده اهو، بس هنا مش متوصل. طيب هنفك بقى دي، هنصلح الطريقه دي ازاي يا جماعه؟ طبعا ده الطرف ده بايظ، المفروض يتوصل بالطرف الوسطاني ده. احنا هنعمل حركه ذكيه كده من غير ما نغير المجموعه دي، لان المجموعه دي يا جماعه كده بايظه، القاعده اللي تحت دي بايظه، اللي فيها الاوفر لود اللي هو لما يشعر بدرجه التسخين اللي هو متصمم عليها يروح فاصل علشان الجهاز ما يتدمرش. فشايفين يا جماعه يعني المفروض ده بيتوصل بالنقطه دي، دي اهي القاعده طالع منها طرفين اهو اهو، تقول لك الطرفين، وده الطرف الارضي ده يا جماعه اللي هو يتوصل هنا اللي احنا قلنا عليه الحلقه الكبيره دي، والحلقتين دول بتوع الايه، الطرف ده والطرف ده. طبعا ده هنشوف كده ايه، هنختبر اول حاجه القاعده الفوقانيه دي عن طريق البازر برضو يا جماعه اهو كده، هنشوف الطرف الوسطاني ده متوصل بانهي واحد فيهم اهو كده. ده سليم كده يا جماعه شغال، يبقى ده وده الطرف الوسطاني اللي هو النقطه دي او الاكسس الصغير ده، هنلمسها كده ونجرب. كده يا جماعه شغال، يبقى كده يا جماعه القاعده هي اللي بايظه، الجزء ده سليم. القاعده هنا المفروض بقى يا جماعه الجزئين ده وده بيدخلوا هنا وهنا ويتوصلوا بالطرفين دولك من الداخل. جوه يا جماعه فيه زي ما قلنا الترموستات الحراريه اللي هي ايه، بتحس بدرجه الحراره عند درجه معينه مصمم عليها الجهاز وبتفصل بعده. طبعا احنا يعني الشغل على ابوه لازم اغير المجموعه اللي تحت دي، بس ممكن اتجاوزها. لو عندي واحده هنا شغاله، هنا في هنا يا جماعه اتنين حساس للترموستات، واحد هنا واحد تبع ده وواحد تبع ده، وفي احيانا ما بيبقاش في ايه غير واحد بس. طبعا احنا كده هنكمل واقول لكم هنعمل ايه العلاج بقى يا جماعه. احنا هنعمل ايه؟ طبعا دولك هيروحوا جايين كده اهو بالطريقه دي كده اهو. طيب احنا عايزين نوصل دي بالطرف ده عشان تكتمل الدايره وتشتغل. اللي احنا هنعمله ايه يا جماعه؟ هنفك الطرف الكريمل ده ونلغي ده، ونروح جايبين ده هو يا جماعه شايفين ده هو كده، ونوصله بده. بس لما نيجي نحط كده يا جماعه مش هيبقى ايه، هيعلي الجزء ده على الجزء ده، هتميل دي كده. فاحنا هنعمل ايه؟ هنروح فكين الجزء، هنفك بقى ايه المسمار ده كده يا جماعه ده اهو، اجيب مفك وارجع لكم اهو يا جماعه، هجيب المفك اهو وهنفك الطرف الفوقاني ده اهو، لان انا مش عايزه، انا عايزه عكس تحت كده، اخليه كده عشان لما اجي اوصل له التريمل ما فيش جزء من القاعده دي يعلى عن الجزء الثاني ويعكسني كمان في التركيب اهو كده يا جماعه اهو. هخلع كده وخلعت المسمار وهجيب بنسه زي ما احنا شايفين كده، واروح معاكس ده واروح معديه الناحيه الثانيه كده يا جماعه، بصوا اهو كده اهو زي ما احنا شايفين كده. طبعا هيركب كده اهو كده اهو، ونحط ايه الترميله الناحيه دي كده. طبعا ممكن نروح عاملينها كمان
عوجينها كده اهو علشان نعرف ايه اهو كده يا جماعه اهو كده اهو، وهوريها لكم برضو مع بعض اهو. هنركب بقى دي كمان اهو، ونجيب المسمار، المسمار كده يا جماعه اهو، وادي المسمار، ونجيبه كده اهو، ونركب بسرعه عشان انا عارف الناس ايه مستعجله اهو كده يا جماعه كده ركبت اهو. ونبعد دي شويه على عشان نعرف نركب الترامل كويس اهو كده اهو كده. بص يا جماعه اهو بعدناها شويه عشان نعرف نركب فيها الترميله كده تمام اهو اهو يا جماعه كده اهو. بعد كده لو احنا بقى جبنا الترميله دي وركبناها كده اهو اهي كده ركبت اهو يا جماعه، نروح مركبين نوصل بقى ده طبعا هنا، هنركب ده هنا ودي خلاص، والطرف ده اتلغى خلاص. وطبعا زي ما قلت في اتنين طبعا نخلي بالنا عشان الكهرباء ما توصلش بالايه بالكهرباء بالارض ده، واجيب ايه مسمارها اهو كده، ونركب المسمار كده. وطبعا انا خلي بالكم ازيح الطرف ده، ازيحه ازيحها بعيد شويه عشان ايه ده ارضي اهو كده يا جماعه، خليها كده اهو شايفين كده بعيد اهو، الطرف ده اتلغى. اجيب مسمار تاني بقى واروح مركبه هنا عشان ايه العمليه تستقيم. خلاص اهو يا جماعه ركبنا اهو، ركبنا المسمارين وركبنا المسمار ده. طبعا ده ارضي الاقيه طبعا وصل دلوقتي اهو كده، وصل اهو يا جماعه الارضي. ولو اختباره كله ذات نفسه هنشغل المفتاح في وضع التشغيل كده اهو، ونقيس بين الطرفين طرف ده والطرف ده اللي هم بتوع الباور، هنلاقيه شغال باذن الله. اه بص يا جماعه اشتغل اهو كده، الدايره اكتملت، وقاس معانا الهيتر دوك القيمه اللي طلعت على الافوميتر. طبعا انا ايه هقفل كده. بعد كده يا جماعه هنجيب الغطا ده او الاكره زي ما في شق هنا كده اهو، هنحطه في العصايه دي كده العرض اللي بالعرض او الجزء ده اللي هو بتاع التشغيل اهو اهو يا جماعه كده، ونحط ايه الاطراف بتاعته دي ودي في الجناب اهو كده يا جماعه اهو اهو ركب اهو يا جماعه اهو الحمد لله ركب اهو معانا اهو. وبعدين بقى ايه اقفل انا ونجرب بعد كده. خلاص يا جماعه خلاص قفلناه كده اهو، ونركب كده ونجرب بقى بالسيريال. بسم الله ادي السيريال اهي يا جماعه، ونفتح كده كده اشتغل الحمد لله، كده بيفصل كده بيشتغل الحمد لله. وان شاء الله الفصل اللي كان بيحصل كان سببه الاوفرلود اللي تحت دوت او الترموستات اللي هي تحت زي ما احنا شايفين واخده صدمه وسايحه، البلاستيكات سايحه. ان شاء الله هيتصلح او هيشتغل 100 100 ومش هيفصل تاني. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.